بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله نهضر لكم على البيشولين المغربية الاصل. هاد الضيعة هذه اللي فيها العمر ديالها فايت 100 عام، فايت 100 عام. والفلاح اللي شاده ما عقلش على la date فين تغرسات، يعني راه مأصله. وشو تبارك الله راه مطراسيه 10 على 10 وتلاقات مع بعضيات. خدمنا هذاك الخدمة، واحد الخدمة professionnelle، ولدرجه ما بقاش كتعطيه صاحب الضيعة، كان بغى يحيدها كاع. انا contre هذيك يحيدها. شو تبارك الله راه ما شاء الله الرحمن، راه تعطيك غير مرة الله يجعل البركة، اللهم لك الحمد. هذه راه واحد الخدمة professionnelle خدمناها، كبرنا ليها الحوض حيت les racines ديالها كبار، عطيناها الغبار البلدي مزيان، عطيتها التركيبة المشخصه مزيان، رشيناها جوج رشات. تبارك الرحمن تبارك الرحمن، ها النتيجة، واحد الانتاج ما شاء الله. شجرة تعادل 40 ديال لاربيكوينا 40 شجرة ديال لاربيكوين، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم لك الحمد. ما شاء الله الشجر طراسي 10 على 10 تلاقى مع بعضياته، اللهم لك الحمد ما شاء الله. ديال الاصل تبارك الله، بقى خضراء مخدومة مزيان. الزيت ديالها ما شاء الله، الزيت ديالها رائع. الله يكمل بخير، الله يكمل بخير، اللهم لك الحمد والشكر. ما شاء الله الرحمن، بيشولين المغربية اللي هي الأصل.